بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وخاتم الأنبياء والمرسلين عليه أفضل الصلاة والتسليم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أفضل حال إن شاء الله وقت تشوفوا هذا الفيديو. أول حاجة نقولها هي ألف مبروك لمتفوقي بكالوريا 2019 والعقوبة النجاحات أكثر وأكبر في الأعوام المقبلة إن شاء الله. تاني حاجة نقولها هي رسالة بسيطة لراسبي بكالوريا 2019: لا تقنطوا من رحمة الله ولا داعي للحزن، فلا ضرر في تضييع فرصة، والحياة مليئة بالفرص، الذكي من ينهض ويغتنم باقي الفرص. والله لا تقنطوا من رحمة الله، وإن شاء الله ربي يكتب لكم هذه الفرحة عام 2020 وتذوقوا فرحة الباك، وربي يعني يكتب لكم تطلعوا لافاك وتحققوا جميع طموحاتكم إن شاء الله. بعض النصائح اللي لازم نعرفوها قبل دخول ليستياج ضمن سنفي. أول حاجة لازم تعرفوها جامعتنا أو الجامعة ديالنا تعرف بسيستمها الألم دي. وش معناتها الألم دي وش قصدهم بالألم دي؟ أول حاجة هو يعني كل حرف يعني مربوط بكلمة، هو ليسونس ماستر ودكتوراه. في نهاية هما عبارة عن 3 سياكل، في نهاية كل سياكل تحصل على دبلوم أي شهادة تسمى ليسونس ماستر دكتوراه. معناتها في نهاية في الدورة الأولى تحصل على شهادة ليسونس، الدورة الثانية ماستر، والدورة الثالثة دكتوراه. في كل دورة عندك سنوات اللي تدرسوها، معناتها كيما في لا ليسونس تقرا 3 سنوات L1 L2 et L3. في الدكتور في الماستر تقرا في الماستر تقرا M1 et M2 سنتين. اما في الدكتوراه فعلى حسب لا سبيسياليتي اللي راح تاخذها ان شاء الله في العام الثاني او العام الثالث من لا ليسونس، التما راح يحدد لك سنوات اللي حتقراهم في الدكتوراه، معناتها اما 3 سنين او 4 سنوات ان شاء الله. بهذا ونكونوا اتممنا رحله الجامعيه ان شاء الله وباذن الله. اللي حنهضر عليه راح نهضر على لا سانفي. سي كوا لا سانفي؟ سي لي سيونس دو لا ناتور اي دو لا في، معناتها هي علوم الطبيعة والحياة. أول حاجة تعرفوها هي كل سنة دراسية أو كل سنة جامعية تتكون من فصلين، 2 سيمستر S1 et S2. ماشي كيما السنوات الدراسية للثانوية أو للمتوسطة في 3 فصول. السنة الدراسية الجامعية تتكون من فصلين، سيمستر 1 et سيمستر 2. معناتها في كل سنة جامعية راح تدرسون فصلين بإذن الله. و cette matière pour le deuxième semestre c'est de la même chose في كامل في يعني في تاع S1 و S2 pour les unités d'enseignement. دوك راني حنهضر على لي ماتيير. دوك عندنا لي ماتيير هنا حيتبدلوا، عندنا لا بيولوجي فيجيتال اي لا بيولوجي انيمال. كانت عندنا لا بيولوجي سيلولار S1، دوك عندنا ولاو عندنا زوج، بيولوجي فيجيتال بيولوجي انيمال. وراحت المات MSI هي معناتها مات راحت وقعدت لنا شيمي 2. لي كويفيسيون تاع هادو ما بين 3 3 3 3 ولي كريدي تاعهم 6 6 6. معناتها كي طلعوهم دوك اذا طلعتوهم بين 3 حتدو لونيتي دونسينيومون فوندامونتال والكريدي تاعها حيكون 18. عندنا هنايا لو مود ديفالواسيون ان بيولوجي. عندنا في ليفالواسيون عندنا كونترول كونتينيو ou la note تاع contrôle continu et la note تاع l'examen. عندنا في لا بيولوجي انيمال او فيجيتال او بيان سيلولار عندنا نقراو كور اي تي بي. في لو كور ندو الكونترول كونتينيو دو كور اي l'examen دو كور. الكونترول كونتينيو يكون sur 10 ويكون فيه لا سيدويتي لا بارتيسيباسيون اي لانتروغاسيون اي دو سانتروغاسيون. هادوك ما كامل يعطونا اون نوت sur 10. والاكزامان فينال نكون عندنا sur 40. ومن بعداتك نزيدوا لهم لي نوت دو تي بي، لا نوت دو كونترول كونتينيو دو تي بي اللي تكون سور 10 واللي تكون داخله فيها لاسيدويتي بارتيسيباسيون تي بي كوريجي انتروغاسيون اي اوبسيرفاسيون او ام بي. هادي نزيدوا لها ان اكزامان ليكزامان فينال دو تي بي اللي يكون سور 20. كي نجمعوهم بين 4 باردون، هاي لك l'examen de TP, l'examen de cours pardon sur 40, l'examen de TP sur 20, le contrôle continu de cours sur 10, le contrôle continu de TP sur 10. نلقاو une somme sur 80. نقسموها على 4 c'est sûr باش نجيبو نتحصلوا على la moyenne de matière sur 20. هكا كيفاش نحسبوا لا نوت تاعنا كي نتحصلوا، يعني هكا كيفاش نحسبوا لا نوت لا موين دو ماتيير. Il y a certaines informations il faut que تعرفوها.
عندنا la première information que une matière ou bien une unité d'enseignement dont la moyenne est supérieure ou égale à 10 est considérée comme étant acquise. Moi, je تحسب la moyenne de n'importe module. وتلقاها 10 ou bien supérieure à 10. C'est bon, vous avez acquis هذاك le module. ومعناتها طلعت هذاك le module. Ou par rapport à l'unité d'enseignement, تروح تحسب ما تكون حسبت les moyens تاع par exemple هنا l'unité d'enseignement fondamentale. تكون حسبت la moyenne de biologie végétale, biologie animale et la chimie 2. تضربهم في les coefficients تاعهم 3 et après هذيك لاصوم اللي لقيتها تقسمها على مجموع les coefficients هسي 9 هنايا. مور ما تقسمها وتلقى هذيك لاصوم اللي لقيتها الاخرى لا نوت الاخرى اذا لقيتها فوق 10 ou bien supérieur à 10, ça veut dire pardon, c'est bon si vous avez acquis هذيك l'unité d'enseignement qui maintenant رانا نحسبوا l'unité d'enseignement fondamentale. Maintenant راك طلعت l'unité d'enseignement fondamentale. Et c'est de la même chose pour les autres unités d'enseignement. La deuxième information est que l'examen de rattrapage se déroule à la fin de chaque semestre. يسموه deuxième session. Et concerne les étudiants n'ayant pas acquis certains matières. معناتها كي تروح تحسب ومالوغوزمون موين تاع كالكو موديل وتلقاها تقل من 10 معناتها 9 وهبط. ça veut dire que هذاك الموديل ما طلعتوش تدخل على جال هذاك كي ما طلعتوش تدخل الغاتراباج. هذا واش قصدهم بها. tous étudiants n'ayant pas subi le contrôle continu n'ouvrent pas droit au rattrapage. Les étudiants اللي ما عندهمش le contrôle continu وعندهم زيرو le contrôle continu معناتها ما كانوش ياسيستيو ما كانوش يحضروا ما عندهمش les interrogations ما عندهمش الدروا يدخلوا الغاتراباج. absence عندنا en cas d'absence même justifié معناتها حتى وإذا كان justifié à un examen final l'étudiant se verra attribuer un 0 معناتها حيدي 0. Le passage de l'examen de rattrapage est donc obligatoire. معناتها في l'examen إذا غاب في l'examen même وحتى إذا كان justifié لازم يدخل rattrapage باسكو راح يديروا له 0 في l'examen. impossible البروف زعما دير له نقطة من عندها ولا نقطة من عنده البروف. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية en cas d'absence à l'examen de rattrapage معناتها إذا زاد غاب في l'examen de rattrapage l'étudiant sera obligé de refaire la matière معناتها لازم obligé عليه يعاود la matière هذه كامل sauf en cas de compensation entre matières d'une même unité. كما كنت نقول لكم قبيلات كي زعما لا سمح الله شيمي ما طلعتوهاش وبيولوجي انيمال وفيجيتال طلعتوها وكي تجمعيهم بيولوجي انيمال وشيمي راح تلقايهم 10 كيف حتلقايهم 10 التما راح تكوني كومبونسيتي ماده بماده وكي جمعتيهم لقيتيهم فوق 10 ايبا ما كان حتى تعاودي هذيك لونيتي وما كان حتى تدخلي راتراباج اذا كنتي طلعتيهم بمام اونيتي. Bien sûr لازم يكونوا de même unité d'une même unité معناتها لازم تكون unité l'unité d'enseignement fondamentale يعني اما هذه ou bien l'unité d'enseignement méthodologique ou bien l'unité d'enseignement de découverte et l'unité d'enseignement de transversale. J'espère que vous فهمتوني. Donc le troisième cas en cas d'absence non justifiée à un contrôle continu. معناتها un contrôle continu كما كنت نقول يطيح في le cours ou bien le TP. Le prof la note est un 0 حاشا إذا كان البروف هذاك non justifié بقى لك non justifié. إذا justifiيت له l'absence bien sûr البروف حيعاود لك وحتعاود لك البروف هذيك بصح إذا كانت ماشي مجستيفيه راح دير لك 0 وان شاء الله ما تدوهاش باسكو فريمون il faut travailler بزوار باش ما تدير 0 كيما كان قال واحد البروف فريمون واعره مي والله الشغل اللي كان لا كومبونساسيون لحقنا دوكا لا كومبونساسيون تقدر تكون entre les matières d'une même unité d'enseignement. Par exemple عطاو لكم هنايا بيولوجي سيلولير la chimie 1 نقدروا نكومبونسيو بيناتهم باسكو راهم في l'unité d'enseignement fondamentale. Et نعطيكم exemple واحد اخر la biologie animale في la S2 ou bien la chimie 2 ou bien la biologie végétale نقدروا نكومبونسيو بيناتهم باسكو تاني راهم في l'unité d'enseignement fondamentale. ou bien نقدر نعطيكم un autre exemple la géologie et TCE1 نقدروا نكومبونسيو بيناتهم باسكو راهم في la même unité d'enseignement هي l'unité d'enseignement méthodologique. La compensation تقدر تكون حتى ما بين les unités d'enseignement بصح لازم تكون d'un même semestre. L'unité d'enseignement fondamentale et l'unité d'enseignement méthodologique, l'unité d'enseignement de découverte
et l'unité d'enseignement transversale نقدروا نكومبونسيو بيناتهم بصح لازم يكونوا من نفس الاس من نفس السيمستر معناتها اس 1 ou bien اس 2 ولا كومبونساسيون تاني تقدر تكون حتى ما entre même unité d'enseignement de la même année معناتها نقدر نكومبونسي ما بين l'unité d'enseignement fondamentale par exemple كيما l'exemple اللي عطاهم لكم de S1 et l'unité d'enseignement fondamentale de S2 في la première année L1 هذا واش قصد هذه هي لي كومبونساسيون نقدروا نديروهم ما بين دو ماتيير في ميم يونيتي دونسينيومون نقدروا نديروا ما بين لي زونيتي دونسينيومون في سيمستر واحد ونقدروا نديروا ما بين لي زونيتي دونسينيومون في عام واحد ما بين معناتها لي دو سيمستر le passage de L1 vers L2 la saison 1 واش قصدهم la saison 1 tout étudiant ayant 10 au plus de moyenne au plus de moyenne générale annuelle, sans avoir au recours au rattrapage et admis en session 1. معناتها إذا la session 1 واش معناتها هما لي زيكزامان الأولين لي زيكزامان إذا ديت 10 كي حسبت لي نوت تاع كاع لي ماتيير زعما في الاس 1 حسبت لي نوت تاع كاع لي ماتيير طلع لك في لي زيكزامان في لي زو ام دي طلع لك 10 سي با لا بان تدخل لا سيزون 2 معناتها نقصدوا بها الراتراباج اي با ديريكت راك مطلع تما راك مطلع الاس 1 والاس 2 تاعك ان شاء الله وتطلع ال 2 واذا دخلت واذا ما لقيتش زعما ما لحقتش ديت 10 ما طلعلكش 10 وموان كو 10 لازم تدخل الغاتراباج ما تدخل الغاتراباج وتدي تدي 10 او بلوس كو 10 تما راح تطلع الدوزيام ال 2 ب لا سيسيون 2 معناتها les notes تاع الغاتراباج tout étudiant ayant subi un examen de rattrapage verra sa moyenne pondéré en vue de son classement d'orientation اللي حيطلع بلا دوزيام سيسيون راح ياثر عليه في لورينتاسيون ديالو معناتها كابابل تنقص ما بالك ما يدولكش الاختيار ديالك باسكو علاش راك داخل الغاتراباج الاولويه اللي طلعوا بلا سيسيون الاولى معناتها غير بلي زيكزامان باردون معناتها الاولويه اللي طلعوا بلي زيكزامان واللي طلعوا بالغاتراباج راح تنقص لهم زعما فرصه انه يدوا لا سبيسياليتي اللي كانوا حابينها هما pour réussir هذه نصائح باش تنجحوا قال لك assister régulièrement au cours un polycopie ne remplace pas votre enseignant هذه انا شخصيا ننصحكم تحضروا لي كور والله يا متابعين الاعزاء والله انه كل ما حضرت الكور كل ما كانت الاستفاده تاعك اكبر باسكو صح لو بوليكوبي ما يقدرش يرومبلاسي الاستاذ كيكون يشرح ما حدش يكون كيما البوليكوبي هذه نصيحه مني اسيستي او تي بي اسيستي او تي بي سي اوبليغاتوار باسكو كما ما تاسيستيش 3 فوا حيعتبروا لك الموديل اكسكلو واذا داروا لك الموديل اكسكلو معناتها سيمستر اكسكلو واذا داروا لك سيمستر اكسكلو معناتها اني اكسكلوز معناتها غير ما كانش سيو ما تاكسيوش il faut que vous assistez c'est l'illustration de cours parce que voilà صح فيه حتلوستريو لو كور حتزيدوا تفهموا لو كور اكثر واكثر en cas d'absence présenter une justification à l'enseignant, rattraper si possible le TP avant un autre groupe, avec un autre groupe, pardon. Donc, je pense que parce que qui t'a absenté, ou jib une justification, ou une justification, un justificatif, ou t'as la prof, ou bien le prof, il t'a obligé à aller, لازم t'assister مع groupe واحد آخر مع section واحدة أخرى باش تعوض التي بي تاعك وما يروحولكش لي تي بي باسكو ومن بعد يطيح لك اكزامان يهضر على كاع لي تي بي اللي جست عليهم وجيسبر شغل تكونوا فهمتوني واش قصدي باسكو ليكزام لي تي بي اللي تكونوا راتيتوه لازم تعاودوا تحضروه مع نوتر جروب او بيان نوتر سيكسيون تروح تسقسي حتى تلقى كاش جروب او بيان كاش سيكسيون عندهم لو ميم نيميرو تاع التي بي اللي حيديروه وتروح تاسيستي معاهم في نيمبورت كال موديول معناتها في شيمي او بيان بيولوجي سيلولير او بيان بيولوجي انيمال او بيان بيولوجي فيجيتال عندنا travailler régulièrement chez vous 90 heures de travail personnel par semestre. Votre journée libre doit être consacrée au travail personnel. Bien sûr, travailler régulièrement. Travailler régulièrement. C'est sûr لازم تخدم وحدك في الدار لازم تعاود تيليستري لي كور تاعك وحدك في الدار باش تفهمهم بيان وتكون اجور شوفوا لا فاك لازم تكون هذه الوغ لا بزوار لازم تكون اجور باسكو سينو لو كان ما كنتش اجور راح تضيع انا بيرسونيلمون كنت في
ما كنتش كاين ساعات وين ما كنتش اجور، كنت اجور كنت نضيع، لازم حتى نقعد نعاود نزرب نلحق البروف باش ما نضيعش. انا نعطيكم نصيحه، لازم تكونوا اجور، لو كور تقراوهم تروحوا تفهموه، ما تخلوش الام بعد، باسكو من بعد حيولي عندكم ستريس في لي زيكزامان. في لي زيكزامان لازم شغل لو ترافاي صح لازم يكون ريغوليرمون. ترافاي اون بيتي جروب بيان سور، كي تقراو في لي بيتي جروب حتستفادوا تاني. Fréquentez la bibliothèque pour préparer vos examens. دايما حنا تاني في شاك اكزامان، في شاك انتيروغاسيون او بيان اكزامان في تي بي او بيان اكزامان كور اي ان دي، راح نروحوا للبيبيوتيك باسكو فريمون في البيبيوتيك حيعطيك الجو هذاك، حتعطيك الجو هذاك تاع قرايه. Posez toutes les questions nécessaires à vos enseignants. C'est sûr. كي تكوني ماشي فاهمه حاجه او بيان تكون ماشي فاهم حاجه. وبهذا نكون لحقنا لافان دو لا فيديو، ان شاء الله نكون فدتكم يا لو كان بشويه. اكيد اذا كانت عندكم اي اسئله اي استفسار تقدروا تطرحوه لي في لي كومونتير، وان شاء الله نسيي ندير لو ماكس باش نقدر نجاوب عليكم كامل باذن الله. وفي الاخير استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. اترككم العفو، اترككم في امان الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.